سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. محبي ومتابعي قناة العولة الفاسية، أهلا وسهلا بكم جميعا في هذا اليوم الميمون والمبارك. عيدكم مبارك سعيد إن شاء الله. نتمنى أنكم تكونوا في أحسن الأحوال وفي أحسن الظروف، تعيدوا وتعاودوا ان شاء الله نتوما ووليداتكم والاهل ديالكم والاخوان ديالكم والاسر ديالكم والازواج ديالكم يا رب العالمين. نتمنى انكم تكونوا دوزتوا العيد مزيان. كل المتابعين ديال العوله الفاسيه الاوفياء، الخوت والخواتات جميعا والامهات والاباء، اكيد كذلك الامر الجالية المغربية خارج ارض الوطن، المغاربة من طنجه للقويره، عيد مبارك سعيد ان شاء الله. وهنا كنبارك العيد لسيدنا حفظه الله ورعاه، جلاله الملك المعظم محمد السادس والاسرة العلويه، وكل الشعب المغربي وكل الوطن العربي والاسلامي. ابارك لكم العيد، عيد الاضحى المبارك، وجميع الامة ديال سيدنا محمد كفى اجمعين يا رب العالمين. خوتي اخواتاتي، سمحوا لي شوية ديال سماره. المهم يلاه بغيت ندير هاد دقيقة ونص ولا 2 دقائق باش نبارك لكم العيد، وكنتمنى فعلا ان الكل ان شاء الله يوصلوا هذا الفيديو هذا ان شاء الله. وكنبارك لكم العيد وكنقول لكم بالصحة والراحة العيد وبصحتكم وراحتكم. ونتمنى ان شاء الله الرحمن الرحيم العام الجاي باذن الله الا كنا من الدنيا عاوتاني نتلاقاو وفيديو اخر ان شاء الله الرحمن الرحيم. الله يطول عمركم وعمرنا وعمر والديكم ووالدينا يا رب العالمين. الله يشفي مرضانا ومرضى المسلمين، والله يرحم موتانا وموتى المسلمين يا رب العالمين. شكرا لكم جميعا وعيد مبارك سعيد. سلام الله عليكم.